عارف الإحساس ده لما تبص على صورتك زمان أو تتفرج على فيلم قديم وتحس إن الأيام دي كانت أحلى. تحس إن الناس كانت بسيطة والضحكة كانت من القلب والدنيا كانت ماشية ببطء. طب ليه دايما عندنا الشعور ده؟ وهل فعلا زمان كان أحلى ولا مخنا هو اللي بيلعب بينا؟ يلا بينا نعرف. المخ بتاعنا مش بيحفظ كل حاجة زي الكاميرا، هو بيعمل فلتر للأحداث، غالبا بيسيب الحاجات الحلوة في المقدمة ويهمش اللحظات الصعبة. يعني لما نفتكر زمان مخنا بيجيب لنا الذكريات الجميلة وينسى المشاكل والضغوطات اللي كنا عايشينها وقتها. زمان كنا بنتفرج على كرتون الصبح ونلعب في الشارع، ما كانش فيه بقى سوشيال ميديا تخنقنا، حتى الأغاني والأفلام القديمة كانت بتديك إحساس بالدفء والراحة، فبتحس إن الحياة كانت أحسن رغم إن كل جيل كان عنده مشاكل برضه. زمان كنا أطفال أو شباب، ما كانش عندنا كمان مسؤوليات، كنا بنعيش اللحظة بلحظة ونحس إن اليوم طويل ومليان مغامرات. لكن لما بنكبر الحياة بتبقى أسرع والوقت بيجري، فبنبدأ نحس إن الماضي كان أحلى لمجرد إنه كان أبطأ وأريح. وزمان كان التواصل بسيط، كنا بنروح نزور بعض بدل ما نبعت رسائل واتساب، كنا بنلعب في الشارع أو في النادي بدل ما إحنا قاعدين على الموبايل. والتكنولوجيا ريحتنا في حاجات كتير لكنها خدت منا حاجات تانية، فبنحس إن الزمن الجميل راح ومش راجع. طب إيه الحل؟ الحل مش إننا نعيش في الماضي، لكن إننا نحاول نخلق لحظة حلوة في الحاضر. استمتع بالحاجات اللي بتعملها وما تقارنش كل حاجة بالقديم. خد بالك إن المستقبل ممكن يكون أحلى بس لو عشناه صح. في المرة الجاية لما تحس إن زمان كان أحلى، افتكر إنك بعد 10 سنين ممكن تبص على النهاردة وتقول ياه، الأيام دي كانت جميلة قوي. فعيش اللحظة وما تسيبش مخك يضحك عليك. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك في القناة. سلامات.